هلا والله، شو اخباركم شباب؟ اليوم جيناكم بالفيديو الجديد، كيف تسوي اللي هو الماي، ماي ابو النفاخ. طبعا شباب، اول شي ما نطلع شباب هذه اللي هو هذا اللي يصنعون به التنين. نطلع الماي وطلعون كرسي، اي كرسي، مو الا يعني شباب ابيض. باعوا، تحفرون 4 بلوكات، مو الا 4، يعني بكيفه الواحد. شوفوا شلون صارن، وتسوون هيك داير ما داير، مثل ما جاي اسوي انا، انتم هم تسوون. شوف، اول ما تحطون اللي هو الماي، وعقبين قام يطلع النفاخ. باولا شباب، هذا هو. وهسه شباب من راح افلشهن قام ما يطلع. باع شباب شلون قام هسه يطلع النفاخ. وهسه شباب لا تنسون اللايك والاشتراك والقناة، تلتقيكم في فيديو جديد. مع السلامة.